من بعد تظاهرة اليوم رح يكون في خطوات تصعيدية وصولا إلى الحل. هالمرة بأكد ما رح نطلع من الشارع قبل الحل. دولتنا دولة إرهاب، يسقط يسقط، شم الريحة شم الريحة، دولتنا دولة شبيحة، دولتنا دولة. بدنا نقول لهالزبالة الجوا بالمجلس انه نحن باقيين بالشارع لبال ما يفلوا، بدنا نفللهم هن وزبالتهم وما رح نتعب. 8 شهور بقينا بالشارع ورح نبقى هلا لبال ما يفلوا.